والله كنا كثيرين. كنا كم؟ والله ولد امي كثيرين. هسه يوم الليلة ده يعني بقينا لنا كلنا ما فايتين لنا 80 ولا 70. لا عندنا ده ثلاث عربات كلها ضربت طيران، ونحن ذاته ناس نصهم عردوا ونصهم سلموا. يعني ذات الشغلة بقت مي شغله زمان. مي زي زمان. اي. الشغلة منبشقه انبشاق شديد. لين بشكت بعدين الناس ذاتهم كتروا فوق الخرابه والله. الله يكتر. والله نحن قبيل قلنا فوق القضية، الا لما جينا ترى فوق ارض المعركة عندنا الناس سووا فاهم بشقوا وجروا سوا مشوا كدي، وبعدين ذاته جابوه لنا من برا دي. يا فندم ديل كتروا الناس واغتصبوا النسوان. مو سودانيين. مو سودانيين. اي مو سودانيين، مو سودانيين، عشان كدي مو عاداتنا وتقاليدنا، وبعدين ذاتهم يعني الناس ما ناسنا. انت يا اخوي كو انا اقول لك شيء. انت الغادات ديل كلهم الناس ديل يعني ما في زول ظاهر اللي ما الفات دي كلها، يعني ما في زول ظاهر نهائي. كلهم ما في، كلهم ما في. بعدين غادات بيتكلمون فوق التلفزيون بس، ما في فوق كونسول فوق معانا فوق المعركة. طيب يا اخي اسمع كلامي ده، انت ما تدق الزول الغايد بتاعنا كده تدق القايد. هاي القايد. القايد نقول له مش ما قال لنا او قبل كم يوم قال بيجيكم. ها قال بيجيكم، لكن ها البلدي هذا كلام عيب خلاص. اسكت اسكت. قول له القايد، نقول له القايد نحن رايحين لنا فوق حتة. هاي يقول له رايحين فوق حتة. هاي الحلة دي وين؟ ما في ذاته لافته ولا ها؟ عفوا، هذا المشترك لقد عرض الآن. اوي هذا القايد عرض حاليا. القايد ده عرض؟ عرض حاليا، القايد عرض، ده القايد. ده القايد خلاص كده دقنا دقنا الحكيم داير ده اسمه منو؟ الحكيم داير لينا، الحكيم داير اللي بتاع الاعلانات ده، اجينا يشتغل لنا فوق السوشيال ميديا وفوق النادي. انا عامل لنا شاعر ده. عامل لنا فوق شاعر. شفرته دقلوا دقلوا شفرته دقلوا دقلوا. عفوا، هذا المشترك لقد بقت الآن هو وأسرته خارج السودان. تيت تيت تيت. أو دمي شغل ده قال لك كمان عرض مرق برا. مرق برا دي؟ قال لك فوق دولة مجاورة، يكون مشى كدي. دولة مجاورة، دولة مجاورة، يكون مرق وين ده؟ يكون مرق يكون ساقها له وخلاني فوق يقولون قضية. يخلونا نحن فوق النقعة دي؟ فوق النقعة دي يقولوا قضية. هاي أو دمي دي ما قضية. شغلة دي مي قضية. والله مي قضية. شغلة دي مي قضية، الشغلة دي قاضية علينا نحن. تب والله أقول لك شيء. أي اسمع كلامي ده. والله الشغلة دي بقت هنا، بقت ما فيها أمان. أخوي هوي. أها نعمل شنو؟ كل القادات، وبعدين ذاته قايدنا الكبير لا يوم شفناه ولا يوم سوى، وبعدين ذاته تحت القعدة القى فوق الاثنين قالوا لك السيد القايد ده ما معروف حي ولا معروف ميت. ما معروف؟ معروف ميت. الشغل ده قالوا لك نحن ذاته ديل قاعدين فوق الارض المعركة ديل قايدين لنا ناس. عشان اخوي ده قبل واضح. كلام واضح. قال لك قايدين لنا ناس، والناس ما عندهم علاقة بالسودان. ديل قاصدين من زمان يخربوا السودان ده وخربوه. دحين اخوي اس السودان الجزء الفضل فوقه ده انا تاني غايته ماني خابرك انت، الا انا ما ابى اساعد تاني فوق خرابه. تب ما تساعد فوق خرابه؟ يا اخوي هوي القضية اللي انتي انتهت. القضية دي انتهت؟ القضية انتهت والله. واضحة ما فوقش. هسه نحن فوق الصيده. ها نقبل وين نحن؟ هذا هو والله نقبل وين؟ والله بكده نشوف لك انا فوق النت فوق موقع يمكن يلقى لنا مخرج، ولا كان عندهم الرغبة اللي الناس الديش نتصل فوق ونسلم. اي والله اقول لك شيء. اي الناس ديل كان عرفنا لنا يعني دربا سليم. اي طوالي نحن هنا قمنا. كده انا اشوف لك النت. شوف لي الجزبر ده. شي نت خاش هذا. متصل. اسو كلام القايد البرهان كلهم ديل، حتى المتمردين ديل اذا رفعوا يدهم وخطوا السلاح بنقول لهم تعالوا.